السلام عليكم شباب، انا انوار نشيد. في هذا الفيديو ده خدموا تمرين chest cable fly. تعرفوا هذا التمرين هذا تيعطي واحد التفتيح للصدر، خاصة في هذه الجهة هذه اللي من هنا الجهة هذه، فهو تيعطي واحد التفتيح تنفتحوا به الصدر ديالنا. اول حاجة في هذا التمرين هذا هو ان تاكد انك الوزن، اهم حاجة هو الوزن. الوزن ما تقلوش بزاف، لاننا غير تنعزلوا الجسد ديالنا وما تنضخموش، تنعزلو، خلي تنديرو التفتيح للجسد باش يعطينا واحد الجماليه. انا جبت القبطات ديالي هنا فيه باش نعبر، هما القبطات ديالي انا تحت الفخاد ديالي. المهم لاصقين الفخاد ديالي، تنخلي اللي ملي fixé بها، نجيب ال gauche هنا، تنزيد واحد شوية خطوة هنا. هذه ديما انا اللي ملي تن fixer بها ال position ديالي ولا ال forme ديالي. المهم الصدر تنخرجو، من الصدر تنخرجو اليدين. شو اليدي كي دايرة؟ مهابطه شوكه ديما اليد، شي بحال غنعنق شي واحد. ديما تاكد ديما انك ملي تبغي تضرب هاد الكيبل من الفوق لتحت، من الفوق لتحت، ديما تاكد بحال بغيت عنك شي واحد. انا غادي نجيب الصدر كما قلنا، الصدر خارج، عرفتي؟ غنجيب la forme ديالي شي ساهل، غادي نرجع انا متحكم في الوزن، متحكم في الرجعه، ما تلعبش هكا. كاين شي وحدين تيلعبوك تقل الوزن، تلقى ضاغط بزاف. لا، انا غير الصدر خارج بحال هكايا، ن fixer بالليمنيه، الليمنيه fixé بها مزيان، الصدر ديالي خارج، اللي يدي ما ديرش ليهم، دير لهم بحال غنعنق شي واحد. وش نجيب شوية نتاكدوا من هنا حنا خدامين غير التفتيح، ما خدامينش الضخامه. اليدي ما تنسرحهاش بحال هكا، تجمع واحد شويه. اوف، هذه هي الخدمة ديال ال cable fly، هي هذه الخدمة ديال ال cable fly. اوف اوف، ديما متحكم في ال négatif، ديما متحكم في اللعب السلبي وتنضرب. اوف، كاين تكنيك اخر انك تجيبها بحال هكايا باش يلاه تجي تفتح مزيان، دير خمسة د العدات بحال هكايا، تجيبها فوق اليد اليمنية تجي فوق اليسريه، حتى هي طريقه باش غادي تفتح مزيان. ديما تاكد انك تعصر في اللعب السلبي، اللعب السلبي ديما تاكد. صافي، هذا هو التمرين ديال ال cable chest fly او chest fly بال cable او تفتيح بالكابل. هذه هي الخدمة ديالو. تاكد ديما انك على حساب الوزن ديالك، ما تثقلش بزاف وبدا ديرها شي خدمة هذيك ما فتيح ما والو. ديما تاكد لعب بالوزن خفيف ولعب العداد اكثر من 12 حتى ل 15، وديما تاكد الوزن خفيف كما قلنا. اليدين ما دايرش هكا، دير هكا بحال غنعنق شي واحد، تنسرحات بزاف، تجمع هكا وتنضرب. ديما تاكد هذه تكون واقفة وهذه خارجه كما قلنا. اوف، الصدر ديما واقف. هذا هو التمرين اللي كان عندنا ديال cable chest بال fly، ونشوفكم في فيديو، نشوفكم في تمرين اخر ان شاء الله.